وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. الله. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آمنت بالله وصدق الله العظيم. سبحان الله.